قبل الليلة الكبيرة خليك جاهز، بس مش زي ما فهموك. الليلة دي مش فيلم أكشن. قبل ما نبتدي ما تنساش تعمل لايك وتكتب كومنت وتقول فيه رأيك أو وجهة نظرك عن الموضوع. ولو انت مش مشترك ياريت تعمل اشتراك للقناة بتاعتنا وتساعدنا نكمل، عشان كل لايك وكومنت بيساعدنا نوصل أكتر. في شباب فاكرين إن ليلة الدخلة بطولة لازم يثبت فيها نفسه، وإنه لو معرفش ينجح من أول مرة يبقى فشل. لكن الحقيقة انت داخل علاقة مش ساحة قتال. قرب، مش اختبار. جسمك مش آلة ومش مطلوب تبقى خارق. انت مش مطالب تبقى خبير، ولا إن كل حاجة تحصل بيرفكت من أول ثانية. الدراسات بتقول 75% من الأزواج بيحسوا بتوتر أو قلق في العلاقة الحميمة الأولى، وده طبيعي لأن دي مش نهاية، دي بداية. استعد، بس مش زي ما بتشوف على السوشيال ميديا. بدل ما تفكر في منشطات أو نصائح غريبة، ابدأ من الأساس. تمارين كيجل بيتحكم في عضلاتك، تنفس عميق يريح جسمك وعقلك، مشي أو رياضة خفيفة ينشط الدورة الدموية. جسمك محتاج تهتم بيه زي ما تهتم بمظهرك. إشاعات بجد لازم تموت. لازم تكون جامد من أول لحظة. لو العلاقة مشت بسرعة انت كده تمام. أي مساعدة طبية معناها ضعف. والصح، العلاقة مش بالسرعة ولا بالقوة. العلاقة بالفهم، التفاهم، والاحترام. تدريب قبل الجواز مش لازم، وممكن يؤذيك نفسيا. مش معنى إنك جربت تبقى مؤهل أكتر. أمال إيه اللي بيخلي العلاقة ناجحة؟ الراحة، الأمان، والتفاهم بينك وبين شريكتك، مش عدد التجارب ولا القصص. طيب، قبل الليلة بيوم اعمل ده. استحمى كويس، اهتم براحة جسمك، اختار لبس مريح ونظيف، نام بدري، خف كافيين، وابعد عن التوتر. حضر نفسيتك قبل جسمك. لو حسيت بتوتر ده مش عيب. قلق الأداء بيصيب شباب كتير وملوش علاقة برجولتك. طب لو القلق زاد لازم تلجأ لمختص نفسي. العلاج السلوكي المعرفي CBT مفيد جدا. تمرينات ذهنية ممكن تفرق فعلا. اعرف جسمك بدل ما تخاف منه. هل بتفهم مراحل الإثارة والانتصاب؟ بتقدر تتحكم في استجابتك؟ عارف إن المتعة مش لازم تنتهي بالأزف؟ عارف إزاي تتواصل بدون ضغط؟ كل ده بيعرفك بنفسك أكتر ويقلل توترك جدا. خلاصة مهمة جدا: ليلة داخلة مش لحظة أسطورية ولا جيم أوفر لو حصلت فيها حاجة غير متوقعة. دي لحظة إنسانية فيها توتر، ضحك، خجل، حب، وكل ده طبيعي وجميل. الاستعداد الحقيقي مش إنك تكون جاهز جسديا بس. الاستعداد الحقيقي إنك تكون إنسان فاهم، متفاهم، ومتقبل.